السلام عليكم المتتبعين ديالنا على اليوتيوب، مرحبا بكم. شحال هادي ما درناش فيديو على اليوتيوب وقررنا حاليا نديروه، تلاهينا شوية مع التيك توك ونسينا اليوتيوب. المهم بالنسبة للسلعة ديال ال matelas première qualité راه باقي عندنا، ما عمرها تقطعات، دائما كاين الجديد، دائما الاستمرارية. كيف كتشوفوا دابا خدامين ب matelas بالي، يعني اللي معروفة غنية عن التعريف، في جميع الاحجام ديالها متوفرة. داخلين les pliables هادو حتى هما راهم كاينين. الناس اللي كيكون عندهم الضيق، سمحوا لي، الناس اللي كيكون عندهم الضيق كيبغيوهم المهم كيتجمعوا بحال هكذا، حتى هما راه كاينين. ها هما كيف كتشوفوا راه العدد تبارك الله كاين موجود. الوساده médicale première qualité، حنا Extra Matelas راه معروفين ب la qualité، ماشي سلعه سواقيه ولا داكشي اللي حاشمنا مع ال client. ها هي الوساده كيف كتشوفوا، هي هذه شي حاجة ممتازة، حتى الجوا ديالها شي حاجة اللي على السوق، مستورده ايطاليا من طبيعة الحال، شي حاجة اللي qualité qualité ما نذكروش عليها ان شاء الله. ها هما كراطن ديالهم، وهذا كيجيو في كرتونات. الوساده نحاولوا نوريوها لكم مفتوحه، matelas ديال البلاصة موجودين حتى هما، موجود الخير تبارك الله. هنايا الوساده هي هذه كتشوفوا، ها هي première qualité made in Italy، مطبوعة في الجنب فيها. عند كاين ال copie ديالها موجودة ما كنديروهاش. matelas هي بالي مفتوحة هنايا كتشوفوا. الرقم ديالنا نحاولوا نوريوه لكم على الفيديو باش اللي بغى يشوفو يشوف. ومعلومه اخرى، راه التوصيل كنديروه مجاني لجميع المدن المغربية فيما كنتو في المغرب. هو الرقم في appel وفي الواتساب. دابا حاليا دايرين live في تيك توك، هذاك علاش مدرقين الرقم ديال بلاصة. هما تبارك الله موجودين. المهم مرحبا بكم دائما في Extra Matelas، اللي خصاتو شي حاجة يتواصل معنا على الرقم اللي وريناكم، راه نصيفط لكم فيما كنتو في المغرب ان شاء الله باذن الله. مرحبا بالجميع.